السلام عليكم، تحية للاخوان كاملين، تحية للساكنه ديال مدينة سيدي افني. واحد من بين الاشياء اللي نادرا كنشوفوها، انا صراحة اول مرة نشوف الانحسار ديال مياه البحر لهاد الدرجة هذه، حتى خلات داك البرج ديال التليفيريك كيوصل لهذا المستوى. غادي نديكم في واحد الجولة استكشافيه. صراحة لاول مرة انا كنوصل لهذا ال niveau هذا، اول مرة نستكشف هاد المعلمة التاريخية ونوصل لهاد المسافة هذه. هانتوما كتشوفوا المعلمة ديال التليفيريك، شوف فين وصل الماء لاول مرة في التاريخ. انا كنظن يقدر تجاوبوني في التعليقات، واش سبق لكم شفتوا المعلمة ديال التليفيريك بهذا ال niveau ديال الماء؟ يمكن لكم انكم تعلقوا. شوفوا فين وصل المستوى ديال البحر. يعني انا صراحة سابقه لاول مرة غنشوف المعلمة ديال التليفيريك من هذا القرب هذا. يعني لعشاق التصوير، وليدات سيدي افني، هذه الفرصة ديالكم توصلوا لهاد البلاصة هذه. شوف التليفيريك خلاه المستوى ديال البحر لهاد الدرجة هذه، وفي الاسفل ديالو اجيو تستكشفوا معايا، كاين واحد الخاويه هنا. شفتوا؟ شوف سبحان الله، شوف فين وصل المستوى ديال الماء. تخيلوا معايا لاي درجه وصل ال niveau ديال البحر. وي محمد، بلاتي كنصور فيديو. وكاين واحد القضية لاحظتها هنا. شوف شوف السرامبوك فين هو. شوف قداش، باش تعرفوا من نادر جدا يوصل الماء لهذا المستوى هذا، هذا المستوى هذا. شوف انا فين واقف، غادي نضرب عليها الدورة، نضرب الدورة على هذه المعلمة التاريخية. يلا عشاق الصور، اللي بغى يجي يتصور مع التليفيريك ويضرب ليه الدورة، الفرصة ديالو هاد الوقيته هادي. الا مشى حتى طلع البحر ما نضمن لكم. شوف غنرجع لكم حتى الله من الجهة الاخرى دابا هادي. اعذروني على التصوير ماشي محترف في التصوير، ولكن هانتوما كتشوفوا. تخيلوا معايا البحر خلا بشحال خلا هاد المعلمة ديال التليفيريك. انا غنضرب ليها الدورة. لاول مرة في التاريخ انا كنشوف هاد المعلمة يوصل ليها الماء لهاد الدرجة. ما عرفتي الا كان déjà شي واحد شافها يعلق لينا على الفيديو. شفتوا؟ هذيك الجهة المقابلة للبحر، يعني كنقرب. عامرة بالسرامبوك تبارك الله. شوف شكون كان كيتخيل يعني المستوى ديال البحر غيوصل لهاد المسافة هذه، وراه خلا واحد الكوشطه هنا في هاد الجهة الاخرى ديال المرسى. ها انتم كتشوفوا. واخا نكون دوختكم شوية بالتصوير، ولكن غادي نفيكسي على هاد الجهة كاع. يعني عجيب جدا، وظاهره نادرة ان البحر يوصل لهاد المسافة هذه. انا اول مرة صراحة تنشوفو، اول مرة كنوقف حدا هاد المعلمة التاريخية يعني في هاد المسافة هذه. الفرصة ديال شي واحد اللي ما عمرو مس هاد البرج ديال التليفيريك، الفرصة ديالو الصباح بعدا. تحياتي لكم، الفيديو راه عندكم، غنرجع شوية اللور باش نصورها من هاد الجهة كامل. غنخلي لكم التصاور حتى في الفيسبوك، غنصور مزيان. ربما الرملة اللي طلعت ولا البحر اللي رجع بزاف. نتوما لكم التعليق ولكم التفسير. شوف شحال خلاه البحر. تحياتي لكم، نتمنى الفيديو يعجبكم.